Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Une autre séance pour entamer le cours du statistique ou درس الإحصاء. إذا la première paragraphe série statistique sous forme de tableau أو بالعربية هي سلسلة إحصائية عبارة عن جدول نحاولوا نديروا واحد ليكزامبل. إذا هذه متسلسلة إحصائية عبارة عن جدول أو سيري ستاتيستيك واحد ليكزامبل ونحاولوا نديرو كيلك سينيفيكاسيون. إذا ليكزامبل هو لي نوت دان كونترول دو فيزيك دين كلاس تخوازيام كوليج، يعني النقاط ديال واحد الامتحان ديال الفيزياء بالنسبة لواحد المستوى ديال الثالثة إعدادي. إذا لي نوت هانتوما كتلاحظوا كاين اللي جايب 8 8 11 15 8، المهم هما كتلاحظوا لي نوت. إذا أول حاجة ديروها هما الفو كلاسي لي نوت. إذا اون فوا كلاسي، إذا هنا غنحاولو نبداو بأصغر نقطة هي 8. إذا هنا شحال عندنا من 8؟ كاين 1 كاين 2 وكاين 3. إذا غنديرو 8 غنديرو بحال هكا 8 8 8 بحال هكا. من بعد نوريكم عشان كلاسهم. هنا نقدروا نخدمو مباشرة ولكن غنوضح لكم من بعد علاش. إذا هنا 8 8 8. إذا نشوفو من بعد كاينة 10، كاينة هاد 10 ها 1 كاين 2 كاين 3 بحال هكا ديرو باش منبقاوش ترجعو لهم 3 4 5 6. إذا غنديرو 10 6 فوا 1 2 3 4 5 6 هكا كتبقاو غاديين باش منضيعوش الوقت. نحاول نصيبهم بلا ما نضيع. إذا كما تلاحظون راني درت الكلاسمون. إذا غنبداو بالويت. عندنا هنا ها هي كتلاحظوا بالنسبة لنوت ويت شحال عندنا 3. بالنسبة لنوت 10 عندنا 6 فوا كتعاود 6 مرات. بالنسبة لنوت 11 كتعاود 5 مرات 1 2 3 4 5 5 فوا. بالنسبة لنوت 12 كتعاود 3 فوا. بالنسبة لنوت 15 كتعاود اون سيل فوا. وبالنسبة لنوت 17 كتعاود 2 فوا. هنا هذا زدتو ليكم هنا من بعد هنا التوتال. إذا هناك هاد لا نوت وهذه ليفيكتيف. إذا قبل ما ندوزو لشي أمور غنحاول نوضح لكم بعدا السيري ستاتيستيك. السيري ستاتيستيك هي ليست دي ميزور أو غولوفي لور دين إيتيد. يعني هنا ليتيد اللي عندنا هنا هو لي نوت دان كونترول دو فيزيك. إذا هاهي وضحتها لكم. بالنسبة للبوبيلاسيون، البوبيلاسيون هي لونسومبل دي زانفيدي إيتيديي. بالنسبة لينا هنا لونسومبل يعني شنو هما عندنا هنا لي زانفيدي إيتيديي هما لي زيليف، ولكن باش عرفناهم. إذا السؤال كنقولو السؤال باش نعرفو كنقولو الشيركي بورت ليجيد. على من كاين هاد الدراسة سيركي. إذا سير لي زيليف، لأنو لي زيليف هما اللي كيديرو هاد لي نوت ديالهم. إذا سوسون لي زيليف. قال لكم شنو البوبيلاسيون بالنسبة لهاد ليكزومبل هما لي زيليف. ولا قال لكم شنو السيري ستاتيستيك هنا هي لي نوت دان كونترول دو فيزيك دين كلاس. بالنسبة للكاركتير ستاتيستيك، شنو هي الكاركتير ستاتيستيك؟ سي لا غروندور كو لون اوبسيرف سيغ لي انديفيدو دون ليتيد. إذا باش كنعرفو شنو هو الكاركتير ستاتيستيك، هنا قلنا البوبولاسيون كنقولو سيركي بورت يعني واحد لا كاستيون سيركي. هنا غنقولو سيركوا بورت ليتيد إذا هنا قلنا سيركوا بورت ليتيد يدينا شناهي سيغ لي نوت. إذا هنا غنقولو إلا قالك شنو الكاركتير هنا هو لي نوت. إذا هاد لي نوت كتسمى إما دير نوت ولا دير كاركتير. إذا كل كاركتير كتلاحظوا كل كاركتير عندو إفيكتيف. يعني مثلا شدينا هاد الكاركتير ويت عندو كيتعاود 3 مرات 1
2 3 حنا درناهم هنا بعد كلاسينا 3 مرات ها هما كتلاحظوا. إذا 3 بالنسبة ل10 تعاود 6 مرات، يعني كل كاركتير عندو ان إفيكتيف، يعني شحال كيتعاود من مرة. إذا هادو هما السيري ستاتيستيك والبوبولاسيون والكاركتير ستاتيستيك. من بعد غنحاولو نشوفو هاد الكاركتير ستاتيستيك فيه دو تيب، غنحاولو نهضرو عليه ونهضرو على ليفيكتيف. بالنسبة للكاركتير قلنا كاينة دو تيب، كاين لو تيب اللي هو الكونتيتاتيف بحال مثلا كنهضرو على لاج، يعني الكاركتير ديال مثلا لاج. نهضرو مثلا على لونغور يعني الطول، لاج هو العمر. هادو كيكونو اكسبريمي سو فورم دان نومبر، يعني كيكونو نيميريك، سون دي فالور نيميريك. بحال هنايا هاد لا نوت سي كونتيتاتيف. علاش؟ لأنه 8 10 11 المهم هنا كيتسموا دي فالور نيميريك يعني كونتيتاتيف. وكاين كاليتاتيف، بحال مثلا كاليتاتيف مثلا كنهضرو على لا كولور. لا كولور بعد تجي دير هنا ما غنديروش لا كولور هي مثلا 8 ولا ندير 10، لا غنديرو لا كولور غنديرو هنا غوج، غنديرو مثلا لا كولور تقدر تعطينا غوج جون، ما تعطيناش 8 ولا 9 ولا شي اعداد، لا كتعطينا واحد لو مو. اذا قلنا لا كولور اون لونغ مثلا. بزاف كاين بزاف ديال الحوايج. هذا لا لونغ مثلا هضرنا على لا لونغ نقدروا مثلا نهضروا نقولوا مثلا الاسبانيول ولا لونغلي فرونسي. اذا هنا في هذه البلاصه غنكتبوا غير فرونسي لونغلي بحال هكا، ما نكتبوش اعداد. فوالا. اذا هادو بالنسبه للكاركتير، التيب ديال الكاركتير اما كونتيتاتيف ولا كاليتاتيف. وكاين ليفيكتيف هو اللي هضرنا عليه، سي لو نومبر دو فوا كون اوبسيرف ان كاركتير دوني. مثلا هاد الكاركتير 8 اللي درنا شحال مرة شناه 3 فوا، اذا ليفيكتيف هو 3. وبالنسبة للكاركتير بعد النوبات كنلقاو ان النوع ديال الكاركتير كيكون على هاد الشكل. ما كيتسماش كاركتير، كيتسمى كلاس. بحال مثلا بحال هكا، اما كيقول لك ان انترفال مثلا 3 6 هكا، كيبقاو غاديين بحال هكا 3 6. كندوزو بحال هاد الخانة فيها 3 6، ندوزو لهاد الخانة مثلا غنلقاو فيها 6 9 بحال هكا. هادو كيتسموا دي كلاس، عقلوا عليهم. من بعد غنديرو فيهم تمارين دي كلاس، في حصة التمارين ندير لكم فيها تمارين كيتسموا لي كلاس. تقدر مثلا اما يعطوك هكا ولا يعطوك مثلا عوض هكا، يعطوك مثلا اونتخ مثلا كيديروا لك بحال هكا انفيريور مثلا 3 مثلا لا فيتاس مثلا لا فيتاس هكا 6، ويدوز الخانة الآخر اللي حداه يدير لا فيتاس سيبيريور إيكال 6 انفيريور 9. إما يدير لك بحكا ولا انترفال، هذا كيتسمى الكلاس. وهاد الكلاس هذا من بعد غنعرفو أن عندو لو سونتر ديالو. أنا نديروه هنايا، نحاول نديرو لكم هنا. يعني أي كلاس عندو لو سونتر. إذا لو سونتر دو كلاس. مثلا خلينا لا كلاس مثلا 3 6، السونتر ديالو كنديرو لو سونتر هو 3 بليس 6 تو ديفيزي باغ 2، غتعطيك 9 ديفيزي باغ 2 هي 4.5. هادي واش غتصلح لنا في لا موين، عقلوا عليها لا موين. بعد نوصلو لا موين تعرفوا علاش. إذا فوالا بوغ signification. On va voir maintenant la fréquence. Mais avant d'entamer la fréquence أو التردد، أول حاجة تعرفوا l'effectif total. L'effectif total هو la somme ديال tous les effectifs. يعني غندير 3
plus 6 plus 5 plus 3 plus 1 plus 20. دونك كنجمعو هادو يعطونا لا توتال ديالهم هو 20. هذا هو ليفيكتيف توتال. إذا شنو هو لا فريكونس؟ لا فريكونس ديال واحد الكاركتير، مثلا خدينا الفريكونس ديال أي كاركتير هو ليفيكتيف ديال كاركتير سير ليفيكتيف توتال. مثلا خدينا بغينا مثلا نعطو مثال، بغينا لا فريكونس ديال هاد الكاركتير 8 ديال الكاركتير 8. الفريكونس ديال الكاركتير 8 إتيكال ليفيكتيف ديالو هو شحال؟ هي 3 سور. إذا هذا هو 3 سور ليفيكتيف توتال هو 20. إذا هذه هي لا فريكونس. وكنمشيو نقسمو، كنديرو القسمة عادية 3 سور 20 كتعطينا 0.15. إذا 0.15. مثلا درنا ندير واحدة أخرى، مثلا الفريكونس ديال 10 ديال اف 10 إتيكال. إذا غنشدو ليفيكتيف هو 6 ونقسموه ديما على ليفيكتيف توتال هو 20 وغنلقاو 0.3. فوالا كومون كالكيلي لا فريكونس. بالنسبة للبورسونتاج، البورسونتاج أو النسبة المئوية هي لا فريكونس ديال واحد، هنايا اف اي، يعني هنا اف اي يعني ديال واحد الكاركتير دوني فوا 100. مثلا بغينا في هذا المثال اف 8، يعني بغينا البورسونتاج ديال اف 8 غنشدو اف 8 ونضربوها في 100. اف 8 شحال لقينا؟ 0.15 ونضربوها في 100 تعطيني 15%. بغينا ديال 10 غنديرو اف 10 فوا 100 هي 0.3 فوا 100 وتعطينا 30%. فوالا كومون كالكيلي لو بورسونتاج. هاديك ليفيكتيف توتال كنسموه ان، عقلو ليه ان. إذا هو عندنا هو 20. هذا هو ليفيكتيف غنحتاجوه من بعد. إذا فوالا on va conserver notre exemple pour voir le deuxième paragraphe, paramètres statistiques. إذا أول بارامتر غنشوفو هو لو مود أو ما يسمى بالعربية المنوال. شنو هاد لو مود؟ c'est une valeur de caractère ayant le plus grand effectif pour une série statistique. إذا بالنسبة لهاد ليكزومبل غتفهمو مزيان شنو لو مود. إذا أول حاجة كنمشيو نقلبو على لو بلو غون إفيكتيف. لو بلو غون إفيكتيف أي. إذا غنمشيو للإفيكتيف غنقلبو على لو بلو غون إفيكتيف هو 6. إذا هو أي 6. هاد 6 correspond au caractère 10. إذا الكا 6 هو لو بلو غون إفيكتيف correspondant au caractère 10. إذا لو مود أو المنوال هو 10. طريقة سهلة جدا. نحاول نشوفو ان اوتر بارامتر. بالنسبة للدوزيام بارامتر سي لا ميديان. لا ميديان أو كيتسمى بالعربية القيمة الوسطية. أشني هاد لا ميديان؟ On appelle médiane d'une série statistique ordonnée un nombre qui sépare la série en deux groupes de même effectif. إذا ضروري هاديك السيري، إذا هنا عندنا هاد لا سيري مثلا هاد نتوما كتلاحظوها هنا ديزوردوني. إذا هنا كنديروها أوردوني، يعني كنكلاسوها من الصغير للكبير. كتلاحظوها هي هادي. إذا اش كنديرو؟ كنحاولو نحسبو شحال عندنا. حنا ديجا عرفنا أن عندنا 20. إذا اش كنديرو؟ كنشدو 10 أدغوات إي 10 أغوش. كون كانت 21 مزيان غنديرو مثلا 10 أغوش 10 غيبقى شايط لينا هداك الواحد، هذاك هو لا ميديان. ولكن هنا عندنا 10. إذا غنحسبو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. إذا 10 من هنا نحاولو نديرو نفس الكولور. إذا من هنايا 10 من هنايا من هاد البلاصة هادي. إذا هنا كاين 10.
وهنا من هنا لهنا كاين 10. دونك هنا 10 وهنا 10. إذا هنا ما شرط لينا كون كان بعد النوبات كيكون 21 يقدر يشرط لينا ان نومبر إيسي. ان نومبر إيسي أونتخ هاد دو، هذاك هو لا ميديان. ولكن هنا بعد ما لقيناش شي واحد معزول، سيرتو بعد كيكون لو نومبر امبير. لا كان هنا عندنا بير، هنا عندنا ان نومبر بير، هنا عندنا لو نومبر بير. إذا لو نومبر بير اش كنديرو؟ كناخدو هاد 11 وكنضيفوها لهاديك اللي حداها الغوات 11. تقدر تكون شي عدد اخر، حنا هنايا لقيناهم بحال ونقسموهم على 2. اذا هنا غتخرج لينا هي 11. بعد النوبات يقدر يكون هادي 11 وهادي ماشي ان نوتخ نومبر، ولكن هنا حالة خاصة لقيناهم. ولكن هنا بعد النوبات كيكون امبير، بحال مثلا بعد كيكون واحد كنديرو بحال هكا الاعداد بحال هكا. هنا مثلا 10 وهنا عاوتاني اعداد 10. هنا كيقدر يبقى لينا واحد لو نومبر بوحدو. لا بقى لينا هنا بوحدو، لا بقى لينا بوحدو، هذيك هي لا ميديان. بلا ما نديرو هاد القضية ديال نشدو اخر واحد من هنا واول واحد من هنا. حنايا دابا في هاد الحالة اش درنا؟ شدينا اخر واحد اللي هو 11 في هاد لاسيري ديال 10 لي فالور، وشدينا اول واحد من هاد لاسيري وقسمناهم على جوج وعطينا. ولكن لا كان عندنا ان نومبر باقي يقدر يكون 21 لكن او 27. مثلا الا كان 27 يكون هنا 13 وهنا 13 وغيشيط لينا ان نومبر هو لا ميديان. هذه الطريقه ديال لا ميديان. وكاينه هذه طريقه بصفه عامه تقدروا تخدموا بها، وكاينه طريقه اخرى سيرتو صيبتوا الجدول كما شفتوا هذا الكاركتير. هنا بالنسبه لهاد الطابلو هنا كنديروا ليفيكتيف كيميلي، كيتسمى ليفيكتيف كيميلي. ليفيكتيف كيميلي. اذا هاد ليفيكتيف كيميلي خصك تعمروه لدوزو تصايبوا لا ميديان. اذا نحاولوا هادي نتوما عرفتوا لا ميديان شنو هو. اذا نحاولوا نمحو هاد الشيء باش نكملوا على الطريقه الثانيه ديال لا ميديان. اذا الطريقه الثانيه هي هادي. اذا ليفيكتيف كيميلي كنشدو هاد العدد هاد 3 ما كيتغيرش، كنحطوه كنديرو 3 هنا مزيان. دابا هاد 3 كنضيفو ليها هاد 6. اذا 3 بلس 6 كتعطينا كنهودو تعطينا 9. دابا عاوتاني هاد 9 كنضيفوها ل 5. اذا اش كتعطينا 9 بلس 5 هي 14. هاد 14 كنضيفوها ل 3 و 3 اذا غتعطينا 17. وهاد 17 كنضيفوها ل 1 وكنهبطو غتعطينا 18. وهاد 18 كنضيفوها ل 2 وكنهبطوها تعطينا 20. اذا ضروري في الاخر خاصكم تلقاو هاد 20 هادي. علاش؟ لانه عندنا ان هي 20. اذا خاصكم تلقاو 20. اذا الطريقه ديال ليفيكتيف كيميلي هي هادي. اذا الطريقه اللي غنديرو باش نلقاو لا ميديان بالنسبه لنا اش كنشدو؟ كنحاولوا نشدو ان إتيغال 20. دونك إلا كانت ان إتيغال 20 كنشدو نقسمو ان على 2 يعني 20 سور 2 هي 10. هاديك الساعة كنمشيو لهاد ليفيكتيف كيميلي كنشوفو لا فالور لا فالور لا فالور plus grand ou égal à هاد 1 sur 2. إذا لا فالور ديال ليفيكتيف كيميلي. ليفيكتيف كيميلي. إذا هنا غنشوفو هاد لا فالور 1 sur 2 هنايا عندنا هي حنا لقينا هي 10 لأنه ان هي 20. إذا نقلبو على العدد اللي كبر مباشرة من 10 أو يساويه. عندنا 3 صغر، عندنا 9 أصغر انفيريور. إذا 14 هو هاد العدد الأول اللي كبر من 10. إذا شنو نقولو؟ on a 14 supérieur ou égal à 10 correspond à
وكاركتير H هاد لو كاركتير 11. دونك لا ميديان M est égal à 11. حنا ديجا لقينا هنا بهاد الطريقة الأولى 11، هاهي الطريقة العادية 11، وطريقة الجدول تا هي لقينا 11. هادي الطريقة ديال لا ميديان. نعاود ليكم، إذا إما كتقسمو كتحاولو نكلاسو هاد لا سيري يعني من الصغير للكبير، وكنحاولو نقسموها على جوج. إلا كان عندنا بير العدد بير، إلا كان 20 كنشدو 10 من هنا و10 من هنا، ونشدو آخر وحدة في هادي وأول وحدة في هادي نقسموها على جوج. إلا كان أن بير راه بعد كيتعسلو وكيشيط لينا واحد الوسط هو لا ميديان. أو كنديرو طريقة الجدول، كنحاول نحسبو ليفيكتيف كيميلي أو الحصيص المتراكم، كنحاولو نلقاوه حتى نصايبوه. اللي كنديرو ان سيغ دو هي 10، وكنحاولو نقلبو على العدد مباشرة كبر من 10 هي 14 كوريسبوندو ا ام إيتيغال ا 11. فوالا، إذا نحاولو نشوفو لا مويان. إذا بالنسبة للتخوازيام باغمتر هي لا مويان، المعدل الحسابي. C'est la grandeur corrèle à chacun des membres de l'ensemble s'ils étaient tous identiques, sans changer la dimension globale de l'ensemble. إذا نحاول نديرو الطريقة عملية. إذا المويان هي كنرمزو ليها بحال هكا، مويان ام مينيسكيل باغ سي لا سوم دو توت لي فالور سور نومبر دو فالور. إذا هنا أول حاجة، إذا لا مويان أكوا تيكال، إذا لو نومبر دو فالور هنا بالنسبة للعدد الكسري لتحت أو المقام راه هو هذا، هو إفكتيف توتال يعني 20 ما كتغيرش. يعني على حساب كنحاولو نجمعو هذا هي 20. إذا يبقى لينا هنا اش غنديرو، هنا اش كنديرو، كنشدو هاد العدد 8 يعني لو كاركتير وكنضربوه في ليفيكتيف، يعني كنديرو 8 فوا 3، نسدو البارونتيز ونديرو بليس، ندوزو عاوتاني 10 فوا 6 وغنبقاو غاديين بحال هكا 10 فوا 6 بليس، ندوزو عاوتاني 11 فوا 5 كنبقاو غاديين بحال هكا، ندوزو 12 فوا 3 بليس 15 فوا 1 بليس 17 فوا 2، 17 فوا 2. فوالا سيغ 20. ونحسبو هاديك الساعة كيبقى لينا غير اون كالكيل اللي غتخرج لينا 224 سير 20 سي 11.2. اش كتلاحظو ان هاد لا مويان راه قريبة، كتلاحظو كتكون قريبة لا ميديان، قريبة لا ميديان لأن كنا لقينا 11 تقريبا. إذا هنا لا مويان غنوريكم الطريقة كيفاش كنكالكول نديرو الكالكول ديالها. هنا كتبقى لينا الإشكالية اللي كتبقى لينا في إلا كان عندنا هنا إن كلاس كنا هضرنا عليها في الأول. مثلا هنا يقدر يكون عندنا إن كلاس عوض هاد 8 كتكون مثلا عندنا 6 9 كيكون انتيغرال إن كلاس هكا عوض هادي كتكون هكا، عوض هادي كتكون مثلا 9 مثلا 12، وكنبقاو غاديين بحال هكا، كنبقاو غاديين في هادو سون دي انتيغرال في كلاس. إذا عوض هاد 8 هادي، عوض هاد 8 هادي اللي هنا اش كنديرو بلاصتها، كنشدو هاد 6 بليس 9 كنديرو 6 بليس 9 ديفيزي باغ 2 كتعطينا 15 سور 2. 15 سور 2 هي 7.5. إذا هنا 7.5 وكنضربوها في هاد الطلوة. هذا كيتسمى لو سونتر دين كلاس. غنشوفوها من بعد في شي حصة ديال التمارين. إذا هذه الطريقة ديال معدل الحسابي.